أخبار اليوم. أمور شخصية. بس أعتقد ممكن اللي يعمله أحمد عز يعملوه ناس كتير. يعني ما هياش يعني الدنيا ما وقفتش على أحمد عز بالتحديد، يعني اللي يعمله أحمد عز عندنا ممثلين كتير يعملوه. حضرتك.